يا زلمة الو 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 يا زلمة الو الو يا زلمة الو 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 الو. الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك أبو خالد؟ الحمد لله على كل حال، الحمد لله. اسمع، صوتك مو عاجبني. مالك؟ شكلك حزين أو زعلان من شيء. خير، شو في؟ شو أحكي لك؟ لا أحكي لك يا سيدي، اليوم وأنا راجع من المدرسة لقيت جارتنا أم دريد قاعدة على باب بيتها بتبكي وتقول طلت البارودة السبع ما طل. شو؟ شو شو؟ شو بتحكي يا رجل؟ شو؟ بارودة شو؟ وسبع مين؟ السبع ابنها دريد، والبارودة شهادته الجامعية. مش دايما بيحكولنا إنه الشهادة سلاح لازم نحرص عليه؟ طب ليش أم دريد بتبكي؟ يا سيدي هذا ابنها دريد قبل كم سنة راح بلاد برا يدرس، وبعد ما خلص دراسته وحصل على نتيجة عالية أرسل الشهادة لأمه وضل عايش هناك. لا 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 يا زلمة، ليش ما رجع لبلاده وأهله؟ لا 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 ولا إشي، بس ابن خالته قبل سنة خلص دراسته بنفس الجامعة ورجع على بلاده، ولهلا بدور على شغل. وابن عمه قبل سنتين كمان تخرج بنفس الجامعة، للأمانة حصل على شغل بس بداوم دوام إضافي تاني لأنه الراتب يا دوب يكفيه. طيب ليش هو عند هناك عند الأجانب أحسن؟ يعني مش كتير، بس الراتب اللي بيحصل عليه 5 أضعاف الراتب اللي بياخده ابن خالته، بالإضافة لبيت وسيارة وتأمين صحي وشوية علاوات وحوافز بتساوي ضعف راتبه. يا سلام، عشان هيك هم في العلالي واحنا يا هم لالي. لا ومش بس هيك، عشان يرضي امه وابوه ناوي يجيبهم وباقي عائلته عنده عبلاد برا. ايوه حلاوات. طيب وشو بالنسبة لبلادنا؟ شو راح نعمل؟ كيف راح نتطور؟ والله ماني عارف ايش احكي لك. انا بحكي لك شو نعمل. احنا راح نستعين بهالاجانب اصحاب الخبرات ونعطيهم 10 اضعاف اللي بنعطيه لاولاد البلد. طيب اولاد البلد في 60 سلام. كيف؟ الو عصومي، الو وين رحت؟ الو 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 يا زلمة، الو الو الو.